يا ترى متى يحدث التغيير؟ الدنيا تدور والعالم من حولنا ليس بثابت ويتغير في كل جزء من الثانية. فهل التغيير الذي يحدث بعدما يكون منعطف في حياتنا، سواء كانت صدمة، حادث، مأساة، هو التغيير الحقيقي؟ في بعض من الناس تحط عمر معين، سبب معين، حادث معين، حدث معين للتغيير. لكن أعظم أنواع التغيير هو التغيير المقصود والواعي والنابع من إرادتنا. وعندما يحدث هذا النوع من التغيير تحدث قفزات في حياتنا، لأنه نابع فعلا عن قناعتنا. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والجهاد هنا جهاد النفس والعلم والصبر على أذى الآخرين. وقوة التغيير موجودة في كل واحد منا بدون استثناء، وهي تنتظر فقط أن توقظها من سباتها. فثق بالله ثقة عمياء. إذا أخلصت النية وأردت أن تتغير فسوف يقودك إلى أقصر طريق للتغيير. فإذا الإنسان قصد، خطط، رتب، عزم، فله من القدرات ما يستطيع أن يزيل بها الجبال. فما بالك على عادات وتغيير بسيط في حياتنا؟ فإحنا كبرنا على أمثال وقيم وعادات اللي خلاتنا نوعا ما محدودين ومقيدين. تعلمنا أن القناعة كنز لا يفنى، لكن ما تعلمناش أن الطموح كنز لا يفنى. تواضع في كل شيء إلا حلمك. في بداية هذا الفلوج راح نسافر بكم عبر القارات إلى جزيرة صغيرة اسمها نوسا لومبوكان بأندونيسيا، باش تعرفوا على جزائري اللي قرر يتبع حلمه وشغفه وهوايته إلى أبعد الحدود. فبغينا نتعرفوا على حياته ونعيشوا مع هذا الحلم ونتعلموا أيضا هذه الهواية. وراح نشوفوا أيضا علاش قررت أني نغير ونرحل من نيويورك إلى كاليفورنيا. وقبل ما ننطلقوا في الفلوج ما تنساش تدعمنا بلايك ودير الطقوس. واجدين تعرفوا على القصة؟ سلام. ما تنساش أنه رانا نقدموا خدمات إلكترونية على صفحتنا الفيسبوك الرسمية وعلى صفحتنا أيضا في الانستغرام. من بين هذه الخدمات إنشاء المواقع والتطبيقات، ترويج للصفحات وعمل الإعلانات، وطلب وشحن بطاقة بايسيرا، وتحويل الأموال من أمريكا إلى الجزائر. يا خالد وكسية خالد قال لي تقعدوا عنا 10 أيام. هذه حندو موطو ومن بعد راح نكرو موطو وما ندوشوا باش ندوجو فيه. خلاص يا راه أول حاجة راح نكرو موطو منا. Apakah Tuhan sedua kata Pico? اسمع الفرامات عرس عرفي. نقدم لكم الاسم الكريم لهذه الموطو واللي سميناها المرقازة أو البيستاشا عفوا. نوض البيستاشا نوض. واللي كانت أجمل ذكرياتنا في هذه الجزيرة بهذه الموطو اللي حوسنا بها كامل الجزيرة أنا وأمين، واللي تقريبا شفت بها الموت في بعض الأحيان. لكن قادتنا إلى واحد المكان واكتشفنا واحد المكان يعني بعد ما توغلنا في الأدغال، وهذا المكان كان والله ما علفنا ورانا رايحين. أمي راحت معنا موتو كروس. شفنا بلاصة يلا اوه هلو.
انا هادي غادي نسيي لا بيسين ان شاء الله الا سيتها. شوف هذا المنظر. انا خايف بزاف صراحه نديرهم مجانا في حياتي، بصح ماشي كيما هذيك تطلع في تاع الساحه وشغل جات هكا مفاجاه. كنت نتمنيها والله، اللي كنت نتمنيها سبحان الله. يعني ما كاينش سياحه، زيرو سياحه. نولي خير من اللي كنت حبيت نزيد نولي خير من اللي راني. دونك كي قلبت واش من بلاصه وين فيها لي نوت بزاف، بلاصه اللي فيها اللي نقدر نسيرفي وقت بزاف، وين رخيصه ثاني بارابور موين. دونك بالي هي اللي خليت ديسيداو باش يديروا سيرف سبور اولمبيك. قلت علاش ما نسيو نريبريزونطيو الجزائر. لي زونطرينمون جو مونطرين كل يوم، من الصباح نصلي الفجر، ندير بريباراسيون فيزيك، نكمل لونطرينمون تاعي، ندخل للدار، نفطر، جو مي روبوز، ونعاود نزيد نروح نسيرفي دوزيام فوا. لي طاميش تعاونوا فيا بيسك ديجا ما يعرفوش بلي اكزيستي سيرف في الجزائر، ما يعرفوش بلي كاين الجيريان سيرف، كاين جزائري سيرف. راني نعاون روحي بروحي. دونك واش راني ندير؟ راني نخدم في لومبوغان اكزاكتومون، نعلم السيرف ونعاون روحي تاني باش نونطريني وباش نشري ماتيريال. النداء اللي نوجهو سي يكون عندي شويه سيبورت من عندهم، ماني نسحق ني ماتيريال ني دراهم ني عيان، يكونوا يعاونوني برك مونطالمون، يعاونوني برك التشجيعات تاعهم وبسويدي تاعهم. انه ببيوتكم تقدروا تعاونوه كيفاش، حاجه سهله. روحوا للانستغرام تاعه، تابعوه في هذاك الكونت، وخلينا نوصلوه ل10,000. على بالي باللي سهل عليكم، لانه اذا وصلناه ل10,000 ممكن انه يجوه دي سبونسور من الخارج ويهتموا لامره، وتكون هذه شغل هديه صغيره لينا باش نشجعوه بها، باش يكمل ويشرف المنتخب ولا العلم الجزائري في الخارج. اوطون كو سورفور الجيريان حبيت نجوز ميساج لكاع لي زالجيريان باش يعرفوا بلي عندنا بحر، ماشي جوست باش يشربوا فيه وباش يغريسيو فيه. ماذا بيا ليماج تاع البحر في الجزائر تتبدل، نولو بوكو بلوس الناس يحبطوا يديروا لي سبور نوتيك، الناس لي فامي يحبطوا يتفرجوا، اون بارطاج لا باسيون تاعنا، وان شاء الله لي زالجيريان كاع يبغوا يعرفوا السيرف. وماذا بيا واذا حبوا يجوا لبالي ولا حب كي نهبط للجزائر يجوا عندي نعلمهم سون بروبليم يا افيك بليزير. ولكل واحد حاب يزور خالد في نوسا لومبونغان في هذه الجزيرة، راح تلقوه في المونكي سيرفينغ سكول، وين عندهم مكان لإقامة، عندهم مطعم، وعندهم أيضا يبيعوا أشياء مختصة بالسيرف. فراح تلقوه تما، هو راح يتهلا فيكم، وفيها شوية باطل. فإذا زرتوا هذه جزيرة نوسا لومبونغان، ما تنسوش تزوروا خالد، وراح قال لكم أروحوا عندي وأنا نتهلا فيكم. وراح نخلي لكم في صندوق الوصف الرابط تاع المونكي سيرفينغ، وراح نخلي لكم أيضا أكيد رابط الانستغرام تاع خالد باش تتواصلوا معاه. اليوم الثالث من اللي رانا هنا في هذه الجزيرة. وش راح نديروا اليوم؟ راح نتعلموا السيرف مع الكوتش خالد. رانا هنا في المونكي سيرفينغ، هذه سكول تاع سيرف، وخالد اللي هو انستراكتور فيها، اللي هو كوتش، فراح نتعلموا منه. Une pomme.
et je regarde toujours ma trajectoire, là où je veux partir. Et une fois on comme au workflow, تحطوا يديكم les pouces تاعكم en bas de poitrine, تشوفوا تحت صدركم دخلوهم شويه غارديهم à plat. ومن بعد رجلي اللي تبقى لاريير هي اللي تافونسي دوله. 1. Donc le mouvement c'est 1 et le 2, j'utilise mon pied arrière, mes mains et je pousse. Hop. Ramène. Voilà. Voici le via. Je lève l'arrière. Et. Très bien. Et je me penche en avant. Je me penche en avant. Et peu importe, je suis là, je vais lever. Je fais une raquette de toi. Parce qu'il faut se relever là. يا جماعة نبريباريو روحنا رانا رايحين 5 دقايق. هذا الفيشتر تاع السيرف ديرها باش ما تخبطش راسك مع لي كليب. هنا كاين كروشيات تحت البحر خواف بصح وي ار سيف مع الكوتش خالد. سيفتي فيرست. فما شاء الله يعني والله انسان بزاف متميز، والشرح تاعه يعني شرح لنا كل شيء. يعني انا حسيت باللي صاير راني نقدر نكون سيرفر بالشرح تاعه. يعني حكى لنا كل شيء، خصوصيات تاع لافاك تاع الموجه، وين تسيرفي وين ما تسيرفيش، السيكوريتي، كلش حكاه لنا. فبارك الله فيه. الحمد لله كملنا. دروك قال لي ناكل، وقلت له دروك سي والله لاقي تعلمت هذه من امين. معناها زيدي بزاف خاطر ندير شويه قص. بون الحمد لله كانت تجربه بزاف شابه. شوفوا انا بالنسبه انا كوتش وقريت على الكوتشينج ونعرف صوالح البسيكولوجي تاع الاتليت هي الاهم، بزاف مهمه. فاذا فات انت كوتش عطيت ثقه للاتليت تاعك راح يخرج العجب. وهذا هو الكوتش صح. الكوتش ماشي اللي هذاك عنده معلومات بزاف ولا صح، لازم المعلومات، لازم التيوري، لازم تكون قاري. بصح الكوتش هذاك اللي يقدر يخرج من الاتليت، يقدر يخرج منه صوالح الاتليت وهو يحير في نفسه كيفاش راه يدير فيهم. وهذا هو الشغل الدفعه اللي عطاها لي الكوتش خالد داخل في البحر. شوفوا رامينا حتى الداخل، يعني رامينا حتى الداخل في وسط البحر، وتجيك هذيك الرهبه تاع البحر. شفتك. هاي يا جماعة، هاي ما نحبسوش. هاي لا توقف اروح هنا. توقف اوبجيكتيف. على بالك ولا على بالك؟ دارا اقسم بالله انا الباقه الاولى وقفت فيها. دارا جود خفتي. ايش قدفني ما مكتوب عيد. اعطيني لقطه. 10 باقات تكتبها. معي خوش خالد الباقه الاولى حكمتها. خش تسيشي والله لا خدمني تسيشيك مخدم. بارك الله. فهو واش قال لي؟ اعطاني ثقه في نفسي. هاي هذه الفاكا تاعك، فاكا شابه تنجم تديها، روح كل عليك خمسها معايا وروح. ديتها الفاكا الاولى، قدرت نوقف. ماشي قدرت نوقف، شتو هذه كره ارضيه، قعدت هاك نسوق فيها، نسوق في الكره الارضيه. سقتها الفاكا. فالحمد لله فاكا وحده جبتها، فاكا وحده سيتها درتها. الحمد لله هذا كل شيء بالكوش تاع خالد. امين ثاني قضى فاكا وحده ورجعنا. غدوه ان شاء الله راح نزيدو نكملون. انا سيبون راح نشارك في الاولمبياد، خاطش السيرف دخلوه ضمن الالعاب الاولمبيه، فانا راح نمثل الفريق الوطني. سليم. لا يزعق. خالد هو اللي راه في ليكيب ناسيونال، هو وكاين ثاني شخص، كاين ثاني صديق اخر في بالي اسمه حمزه وخالد. هادو زوج ان شاء الله برك يمثلوا ليكيب ناسيونال في الاولمبياد. ما عنديش. انا نتحي لك، انا جميع واحد هكا يتبع الحلم تاعي، يتبع حاجه اللي يبغيها، والله ربي يوفقك.
والله دي حياتي ما نكذبش عليك. دونك على بها حبيت نجي لهنايا الور نديفلوبي روحي كي نشوف روحي باللي خلاص راني مليح ولا نزيد نبدل بلاد واحده اخرى نزيد نروح وين شنو نروح وين بلاد وين كاين تاع السيرف الاسترالي ولا امريكان؟ الاسترالي ما نحبهاش. هي امريكان ولا مالديف. سي نورمال حاجه كي تكون تحبها وزيد براتيكيها دائما تتعلمها سي امبوسيبل لا. ان شاء الله ربي يوفقك ان شاء الله. فباش نتفاهموا دائما كي تكون عندك حاجه باغي ديرها اصدم فيها، اتخذ القرار واصدم لكن لازم تعرف باللي الطريق ما راحش تكون سهله وما راحش تكون يعني ما راحش توصل بالخف، وراح تكون معمره بالتعثرات بالفشل. تحس روحك ديفوا انا واش راني ندير نولي لروحي القديم. لكن ما تحبش، كمل وتحمل مسؤوليتك. ودائما ماشي غير تكمل غير هاك، دائما دير المخططات، دائما قيم روحك واش راك خاص تزيد تتعلم. هذه الاشياء دائما لازم تخليها، ولازم تخلي مبدا في راسك انك اذا كنت قوي من الداخل وراك مأمن روحك، راك مأمن بنفسك من الداخل، يا مهما جاو الناس ويقولوا لك ويهضروا لك ويقولوا لك ما راكش في الطريق وما راكش منه وما راك، بالك تتأثر، بالك تفشل، بالك تحبس، بالك تتوقف، بالك تابوندوني كاع هذاك الشيء اللي راك دير به. بصح يجي اليوم اللي راح تعاود تولي هذاك الشيء وراح تزيد تكمل فيه. علاش؟ لانك الاساس تاعك والداخل تاعك راك مقتنع بهذيك الحاجه وراه عندك الاراده هذيك الداخليه. فكل ما راح تفشل هذيك راح تعاود تخرج وراح تعاود تقويك وتخليك تكمل في المشوار تاعك. والله نتمنى اي واحد حاجه يبغيها يتمشى فيها ويديرها حتى لو ما وصلت لهاش، لان انا بالنسبه لي الطريق لهذيك الحاجه هو هذاك النجاح. يعني كي توصلها واش راك كي توصل ديك الحاجه كي توصل ديك الحاجه راح تحس بتشبع. صاي وصلت حاجه راك تحس بتشبع. فاللذه ما راحش تكون شابه، اللذه في الطريقه اللي تديها. وثاني ما تنساش دائما استشير والديك، الصلاه، الاستخاره، هادو صوالح دائما خليهم في طريقك. يعني مشي تقول حلمك وهدفك صاي تروح كاين اشياء، كاين اولويات اللي لازم تعطيها بعين الاعتبار. اذا بعد ما شفنا يعني الرحله الى نوسا لومبونغان، وعاد كشفنا خالد والشغف تاعه والحب تاعه اللي تبعها حتى لجزيره نوسا لومبونغان. يعني هذا واش حبيت نوريكم الفلوق، انه يعني كيما نقولوا احنا الخبزه نبغوا الخبزه بزاف، انه الخبزه تاعك يعني والفرصه تاعك قادر تلقاها في اي مكان في العالم، في اثيوبيا، في زيمبابوي، في نوسا لومبونغان. فما تحصرش روحك في مكان واحد وتقول انا هذا واش نجم ندير. لا، لازم تقدر تدير اشياء كثيره اذا بدلت المكان، اذا بدلت طريقه تفكيرك، ماشي دائما المكان. لاني على بالي كاين الناس اللي في الجزائر اللي تقول لك حنا رانا في الجزائر وحاصلين وما عندناش نديروا. ما نتكلم على كورونا، نتكلم على الوقت نورمال. فما تحصرش نفسك وما تديرش في نفسك يعني قيود. هذا السبب الاول. السبب الثاني راح نحكي لكم ثاني على علاش بدلت انا من نيويورك لكاليفورنيا ونعطيكم الاسباب. لكن قبل هذا باغي نقول لك انه انا كما انا بدلت يعني من كاليفورنيا، من نيويورك لكاليفورنيا، انت ثاني قادر تكون ساكن في كاليفورنيا وتبدل نيويورك، قادر من كاليفورنيا تبدل الستيت اخرى. يعني تبع الفرصه تاعك وين تلقاها. وانا شغل علاش جيت لكاليفورنيا، لانه حسيت روحي في نيويورك رغم اني وصلت هذيك المنطقه راحتي في نيويورك، يعني نحس بالراحه، عندي الاصدقاء تاوعي، عندي وين نروح، عندي لي ريبير تاوعي. وبدلت لكاليفورنيا علاش؟ لفرص اكثر، باش نشوف حياه جديده، باش نتعلم اكثر. قاعده في كاليفورنيا ثاني ما نقعدش نبدل جهه اخرى. لكن نورمالمون استقرينا في كاليفورنيا، ماشي استقرينا مي جا الوقت باش نفتحوا هذا الدرس. المره شي باب اللي فتحته طليت عليه شويه. اذا هذه البريه جاتني من عند دي ام في، يعني كيما نقولوا هنا الدائره تاعهم. واش فيها؟ نظن انه كي قلت لكم دي ام في عرفتوا واش فيها. كاليفورنيا. والحاجه اللي باغيك انك تعرفها، ماشي انا علاش جيت ولا السبب اللي خلاني نجي هنا، ولا حوس على فرص افضل. دائما حوس على فرص افضل. سمحوني نقول هذه الكلمه لكن ما تفهموهاش يعني من الغلط، لكن بعض الاحيان ما لازمش تقنع بالشيء اللي عندك. هذه اللي قلتها لكم في الفيديو اللي فات، القناعه كنز لا يفنى، لكن الطموح ثاني كنز لا يفنى. مليح انك تقنع بكاين صوالح اللي نقنعوا بهم ونرضوا بهم، لكن كاين صوالح اللي ما نقنعوش بهم. تواضع في كل شيء الا حلمك. فالطموح دائما خلي طموحاتك عاليه. سما دائما طمح من جديد، حتى توصل لحاجه اطمح من جديد. هذه هي الحياه.
تتغير وتتبدل وتتمشى، ما تنجمش تحبس توقف، ما تنجمش نموتوا كاع. فملي نزيدوا وإحنا باغيين نغيروا في حياتنا، باغيين نوصلوا كما نقول لك إلى حياة كريمة، هذا هو الكلمة. شكرا تفكرتها، إلى حياة كريمة حتى تموت، يعني حتى باقي لك الآخر وأنت تحوس على هذيك الحياة الكريمة، وفي نفس الوقت وفي حياتك تستغل فرصة أنه مع عائلتك تستغل. كاين واحد الفرص في الحياة ولا صوالح في الحياة اللي شغل تابريشيهم، يعني لازم تقدرهم وتحمد ربي عليهم، وأمام راك تطمح أكثر وتزيد أكثر. في الوقت اللي راك يعني تحارب باش تجيب لقمة العيش، وكما شفنا في أندونيسيا يحاربوا على جال دولار، على جال $5 في اليوم تاعهم، يحاربوا باش يجيبوها، باش يجيبوا القوت تاع أولادهم وعائلتهم. وكاين ناس يعني تخدم ساعة ولا ساعتين تجيب مبالغ خيالية. فهذا انت تشوف هنا كاين عدل؟ ما كاش عدل، لكن ربي واش راه باغيك؟ ربي يشوف هذاك التعب تاعك والجهد تاعك، وراح يعطيك يعني هذيك السعاده والطمانينه اللي الدراهم ما يجيبوهاش، يعطيها لك الداخل. فانت مادام راك تحارب، مادام راك باغي توصل للهدف تاعك، رغم انه ما راكش تجي في اموال، ما راكش تجي في اشياء، بصح الجهد هذاك تاعك ربي يقدرها، راه يشوف فيه. يعني ربي كي تحسن يقدر هذاك الاحسان تاعك. فما تقولش انه راني بعيد بزاف على الحلم تاعي ولا على الهدف تاعي، قول بلي اني راني ندير في حاجه اللي راهي تقربني لله عز وجل، راني ندير في عمل، المهم راني نعمل وراني نتمشى. ماشي هذاك اللي حابس وقاعد يقارن ويشكي، ها راني في بلاد، ها راني منا، وقاعد يقارن نفسه بناس اخرين، هذوك داروا غير شويه وداروا وانا مصبح. لا، دير على اساس انه شغل راك ما على باليش، دير على اساس عباده، راك فاهم؟ عامل عباده، رغم انه الامكانيات قليله، كل شيء قليل، راني حاس بهذا الشيء، لكن واش نديروا؟ نحبسوا ونقعدوا في الديار ونشوفوا في روحنا؟ لا، لازم تقدموا، لازم تحوسوا على فرص، دائما نحوسوا على فرص، وقادر ربي في لحظه، في وهله، في ثانيه يخرجك من هذيك الميزيريه ولا يخرجك من هذاك الشيء ويعطيك واش راك متمني. لكن راه الله عز وجل يبغي يشوف فينا هذاك الاجتهاد باش يمدلنا على حساب هذاك الاجتهاد، ولا ما مدلناش في الدنيا يمدلنا في الاخره. يعني احنا مسلمين ولا لا مدلناش في الدنيا يمدلنا في الاخره. فدائما عيش حياتك بنشاط، انك حياتك قادر تتبدل في اي لحظه، قادر تبدلها في اي لحظه، ما دام راك تتعب وتسعى قادر تتبدل. فما تربطش روحك بمكان، ما تربطش روحك بزمان، ما تربطش روحك بوقت، وحاولوا دائما انه تحوسوا على التغيير وليس التغير، لأن اللغه العربيه تاعنا غنيه. التغير هذاك اللي يجي يعني بعد صدمه، بعد مأساة، يجي هكا يجي فجأة، فقادر هذاك التغير اللي يصرى لك ما تكملش فيه. لكن التغيير هذاك اللي يجي من حاجه جذريه، من حاجه، من قناعه نفسيه عميقه، انت قانع بهذاك التغيير وليس التغير. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفلوق، وصلنا الى اخر الفلوق. نتمنى انه فاتكم ولو بقليل. سلام. عرفت وين سلام جوادي؟ ما يشتركوا ما والو، تعرف غير تهضر وتروح. عاود ديروا طقوس خاطش ما عنديش نكاتي فاش ندير مونتاج. ديروا طقوس، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.